الورد. صاحبي، شوف شوف شوف، هادو كيجرب كاين حاجه، قوادس تفرقعوا، ما عندك ما تسمع. لا، راه كاين. قوادس تفرقعوا، قوادس ولاو كيلوحوا الماء. هاي يجرب، عندك يجرب الماء. لا لا، راه صغير هاد القادش، راه صغير. عندك خويا، فهمتي؟ السلاميه الاولى. انت في ليدك. فهمتيني؟ اه شريك. راه قوادس تفرقعوا. عارف. ما في يدوك. ما يتكراو وحنا راه كنسرحوا فيها. سير سير اخويا. الصندالتي هربت. هاوي سيدي هاوي. مرحبا بكم مشاهدين، فبراير من جديد. في غياب السلطة وغياب ليداك، نزلاء الخيرية ديال البرنوسي هما اللي كيقدروا انهم يحلوا القوادس في البرنوسي. في غياب ليداك، السلطة غايبه، الناس غارقة من 4 الصباح وما كاينينش. ليداك حتى هي ما كايناش. اللي كدوي معاك يقول لك انه القوادس تفرقعوا، ما عندنا ما نديرو. الدراري ديال الخيرية اللي مش اللي موخوذ عليهم نظره خايبة هما كيقدروا انهم يحلوا دابا القوادس ويسرحوا الطريق. شوفوا مشاهدين فبراير الكرام، كان على القادوس، هما كاينين علالات هنا خلاوها. شافي شافي، صورني جزء. صندالتي. زيد زيد. زيد زيد. عندك 60. دخل داخل، دخل. علال القادوس هو كيبان في منطقة البرنوسي. لا لا، دير من تحت. لا تصدق عافاك. سير سير سير، هاك هادي، شد. ولا شد، يلا زيد. واخيرا. حيد حيد. واخيرا، برافو الدراري ديال الخيريه، برافو النزلاء الخيريه، هما قدروا. هذا هو القادوس الخامس اللي قدروا انهم يحلوه في منطقة البرنوسي. فين هي ليديك اخويا؟ فين هي؟ ما كاين لا ليديك لا والو. احنا مشاهدينا الكرام غنتنقلوا معكم القادوس رقم 5. الناس ديال ما فهمتش انا، الناس غارقة من الصباح وغياب الناس ديال السلطه، ولا موتور ديال عون سلطة ما كاينش في البرنوسي، ما فهمتش انا. الساكنة والدراري ديال الخيرية مشكورين اللي قدروا انهم يحلوا القوادس في البرنوسي وينقذوا الناس. لولا كنا ما كانش تدخل ديال النزلاء ديال الخيرية لكانت غتكون كارثة عظمى في منطقة البرنوسي. انا كنحاول نمشي مع الدراري القوادس اللي كاينين. يعني كنحاول نمشي مع الدراري دابا انهم كيحاولوا دابا في هذه الاثناء انهم يقلبوا على قادوس اخر باش ينفسوا الطرقان ديال منطقة البرنوسي. يعني هما دابا لقاو قادوس اخر باش يقدروا انهم ينفسوا المنطقة ديال البرنوسي. هو لو هذاك غيكون ديال اتصالات المغرب، غيكون هذاك ديال اتصالات حيت قريب ال réseau. الدراري ديال الخيري كيحاولوا في هذه الاثناء انهم يقلبوا على قادوس اخر باش يحاولوا ينفسوا هذا الطريق السيار الرابطة ما بين الحي البرنوصي وعين حروده. الدراري شوف كاين واحد حدا هذاك الكاميو البيض. شوف شوف حدا الكاميو البيض هو فين كاين كاين. واحد هنا، كاين واحد. حدا الكاميو البيض. كاين واحد. انا حيت هذيك النهار حليت واحد. مازالين الان كيقلبوا على قادوس اخر. بلاتي بلاتي هنا. اجي اجي. اسمح لي. هو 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 اللي حمزة، هو قندر. هو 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 صح. شافك هو هو هو. اجي اجي. ها هو الان لقاو قادوس اخر، هما لقاو قادوس اخر دابايا. حيدوا الزبل اللي فيه، حيدوا الزبل. كيحاولوا دابا الان. هو هذا، ها هو. الناس تحاصرات في هذه المنطقة بينا حنايا ديال فبراير، حتى حنا راه محاصرين في هذه المنطقة لانه ما كاينش كيفاش تخرج من هذه المنطقة. هما عاوتاني انهم قدروا يحلوا قادوس اخر، قدروا انهم يحلوا قادوس اخر، تبارك الله عليهم. غيديك استاذ سير من اللور. ها تهضر تهضر تهضر. لا هذا قدوا انهم يحلوا قادوس اخر ايضا. كنشكرهم على المجهودات الجبارة اللي كيقوموا بها. في ظل غياب الناس ديال السلطة، يعني انا دابا هاد تقريبا هاد الشارع فيه شي 3 شي je pense 3 كيلومتر ولا 4، ما لقيت ولا سيارة ديال ليداك ولا سيارة ديال الناس ديال السلطة. من الصباح وانا كندور ما كاين حتى شي سيارة. هذه للاسف. المناطق اخرى كان مناطق اخرى كان الناس ديال السلطة كانوا سباقين للحدث وكانوا هما كيحركوا حركة السير، ولكن المنطقة ديال البرنوصي كنقولوا وكنعاودها، المنطقة ديال البرنوصي غياب ديال الناس ديال الامن، يعني بكل صراحة الناس ديال الامن غير متواجدين في المنطقة ديال البرنوصي. احنا مشاهدين كرام كنحاولوا اننا نقربكم. ايضا نشوفوا البنية التحتية ديال منطقة البرنوصي كيفاش ولات بعد التساقطات المطريه، اللي ما كنقولهاش انه تساقطات خايبة، صبات الشتاء بشكل عادي. شو البنية التحتية كيفاش رجعت، مع العلم انه هذا تزفت غير مؤخرا، يعني ما كاملاش ما بزافش. السيارة ديال ambulance ايضا تحاصرات، هي الان كيحاولوا انه يخرجوها من ازدحام مروري. شو البنية التحتية ديال منطقة البرنوصي.